آسف، هي زوجتي. خلينا نتعشى وبعدها بنحاول مرة ثانية. أنا ما فيني، لا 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 لا. يبدو شكلنا جاهزين لحتى نبلش. هذا حط العينات تبعي عند مرتك والعينات تبعك عندك. قصدي انه راحوا لهون. مرتي مونيكا حامل، وانت مرتك حامل كمان؟ هلا رح يصير عنا ولدين. نحن فريق واحد. ماني مطمن. مرحبا. Good News في الأوقات التالية على زي أفلام.